السلام أصدقائي. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد الدرس جديد ديال واحد الموديل اللي هو الماركتينغ. هذا الموديل اللي هو صراحة سهل وخاصكم غير تتبعوا وتفهموا إن شاء الله، وما غادي يكون غير الخير. الوغ غادي نقراو الديفينيسيون ديال الماركتينغ من بعد غادي نشرحوها. Le marketing est l'ensemble des méthodes et des techniques utilisées par l'entreprise pour satisfaire les besoins du consommateur. هاد الديفينيسيون ديال الماركتينغ كتقولنا بأنها الماركتينغ هي مجموعة من ديال الطرق والتقنيات كتستعملهم الشركة باش تلبي الرغبات ديال المستهلك. Les concepts base de marketing. Le besoin c'est une nécessité. أصدقائي le besoin هي الحاجة. Le désir c'est une façon agréable pour répondre aux besoins. Le désir هي الرغبة يا أصدقائي. Le marché c'est un endroit où se trouve l'offre et la demande. Le marché هو واحد المكان اللي كيتواجد فيه الطلب والعرض. Le produit. Le produit c'est un bien ou un service capable de satisfaire un besoin. Produit هو واحد المنتوج، يقدر يكون ان بيان، يقدر يكون ان سيرفيس اللي يقدر يلبي لنا الرغبات ديال المستهلك. La demande désigne la quantité d'un produit ou un service demandé par un individu. La demande وهو الطلب، كتعبرنا على الكمية ديال واحد المنتوج ولا واحد الخدمة طلبها واحد المستهلك ولا واحد الفرد. L'offre désigne dans le cadre d'une approche économique. L'offre désigne dans le cadre d'une approche économique la quantité de biens ou services proposés sur le marché. L'offre أصدقائي وهو العرض، كيعبرنا في واحد المقاربة اقتصادية على الكمية ديال البيان و ان سيرفيس اللي كاينة في السوق. من بعد أصدقائي ما شفنا لي كونسيبت باز دو ماركتينغ، دابا غادي نشوفو لي اوبتيك دو ماركتينغ، هما نظريات التسويق او الوجهات ديال التسويق. لي اوبتيك دو ماركتينغ هما صراحة كاينين 6 ديال الاوبتيك، وحنايا غادي نحاولو نشرحو وحدة بوحدة ان شاء الله. اول وحدة كاينة اوبتيك دو برودكسيون، s'applique lorsque la demande excède l'offre. بمعنى هاد النظرية هادي كتطبق ملي كيكون طلب أكثر من العرض. Optique de produit. L'entreprise concentre sur la qualité et la performance du produit. هنايا الشركة كتحاول تركز لنا على الجودة ديال المنتوجات ديالها بكل بساطة. Optique de vente. L'entreprise doit vendre le plus possible au plus grand nombre de consommateurs. هنايا عاوتاني الشركة كتحاول تركز على النسبة ديال المبيعات ديالها، تبيعهم بزاف لأكبر عدد ديال المستهلكين. Optique client. L'entreprise doit produire des produits destinés pour chaque client individuel. هنايا يا أصدقائي الشركة كتحاول تصاوب لنا منتوجات موجهة لكل زبون على حدة، أي بأن كل زبون كتصاوب له المنتوج ديالو على حسب الرغبة ديالو. Optique marketing. L'entreprise doit préciser et répondre aux besoins de consommateurs. L'entreprise هنايا أصدقائي كتحاول تركز لنا على الكونسوماتور، على شنو بغا، شنو هما الحاجات اللي نقدر الشركة تلبيهم له. Optique marketing mixte. L'entreprise doit préciser et répondre aux besoins de consommateurs, ainsi protéger son intérêt général. هنايا الشركة يا أصدقائي كتحاول تركز لنا باش على الرغبات ديال المستهلك وأيضا الحفاظ على المصلحة ديالو. Alors, les facteurs qui influencent du comportement du consommateur. هنايا يا أصدقائي كيقول لنا العوامل اللي كتأثر على سلوك المستهلك. les facteurs internes، عوامل داخلية. les attitudes هما العادات يا أصدقائي.
ولي موتيفاسيون هما التحفيزات، والاكسبيريونس هما التجربة. B. Les facteurs externes: la culture, la famille, la classe sociale et groupes sociaux. Les facteurs externes يا أصدقائي هو العوامل الخارجية اللي كتأثرنا على سلوك المستهلك، وهي قدر الثقافة، العائلة، لا كلاس سوسيال هي المكانة الاجتماعية. هادشي كامل يقدر يأثرنا على سلوك المستهلك واللي هما عوامل خارجية. لي رول دون سيتوياسيون داشا هي الأدوار في حالات الشراء. أدوار في حالات الشراء يا أصدقائي كاينين 5 وغادي نشرحهم وحدة بوحدة. initiateur, l'influenceur, décideur, l'acheteur, l'utilisateur. هنا يا أصدقائي l'initiateur يا أصدقائي وهو شي واحد اللي كيشري شي منتوج لأول مرة. هنايا كيعطينا واحد الدور ديال حالة الشراء. وكاين انفلونسور هو المؤثر، هي شي واحد ملي كيشري شي برودوي وكيأثر عليك تنتيا باش تشري داك المنتوج. مثلا شي واحد شرا شي تليفون شي اس 4 ميني مثلا وعجب شي واحد، يقدر حتى هو يولي يشري اس 4 ميني مثلا. لو ديسيدور يا أصدقائي وهو مقرر. مثلا ملي كتمشي بحال ما هكا لشي بوتيكا وكتحاول تشري شي قميجة مثلا وكدي معاك صاحبك كتقول له كيف جاتني، الا قال لك راها مزيانه كتاخذها، الا قال لك ما مزياناش ما كتاخذهاش. هنايا في هذه الحاله يا اصدقائي كيولي هو المقرر، كيأثر عليك في الحاله ديال الشراء. لاشتور هو راه باينه وهو المشتري. لوتيليزاتور هو المستعمل ديال داك المنتوج اللي شريت. Les étapes de processus d'achat. A. La reconnaissance de besoin. Stimulation interne, tout ce que je peux sentir à l'intérieur. مثلا أصدقائي أنا عطشت بغيت نشرب، أنا جوعت بغيت ناكل، أي حاجة كتحس بها داخليا. والستيمولاسيون اكسترن il intervient de l'environnement، هي أي حاجة شي مؤثرات اللي كتجي مع لا برا بحال البيبليسيتي ولا في الميديا. مثلا كتكون غادي في الشارع بحال ما هكا وجاك الجوع وكتلقى البانو بحال ما هكا ديال ماكدونالدز ولا البانو ديال شي حاجة ديال شي بوتيك ديال الماكلات سناك بحال ما هكا. المعلومة فين غادي نلقى هاد المعلومة؟ غادي نلقاها في سورس بيرسونيل مثلا عند الأصدقاء ديالي ولا عند العائلة لا فامي لي زامي. سورس كوميرسيال بوبليسيتي. سورس بوبليك ميديا. سورس liées à l'expérience. نشرحو هادو أصدقائي. لي سورس بيرسونيل نقدر نلقى المعلومة ديالي عند العائلة ديالي ولا عند صحابي، نقدر نسول صحابي ولا العائلة ديالي. ولا سورس كوميرسيال مثلا إشعارات بيبليسيتي. ولا سورس ميديا نقدر نلقى المعلومة في التلفازة في الراديو. ولا سورس liées à l'expérience. سورس liées à l'expérience هي عن طريق التجربة ديالي. قد يكون أنا عندي واحد المعلومة عن طريق التجربة ديالي. ثالث مرحلة كتجينا هي لا ديسيزيون. Il y a beaucoup de contraintes qui influencent la décision. كاين بزاف ديال الإكراهات اللي كتأثر على القرار، من بينها لي كونتران ايكونوميك. كنبغي نشري شي برودوي وما عنديش فلوس وما كنقدرش نشريه، ولا كيكون غالي عليا شويش ما كنقدرش نشريه. لي كونتران سوسيال عوائق اجتماعيه. على سبيل المثال الا كان شي منتج كان كيخالف السياسه ديال المجتمع ديالي ما غاديش نقدر نشريه يا اصدقائي. اكزومبل على سبيل المثال لي برودوي حلال بين قوسين البرودوي ديال كاشطه اللحم الحلوف ما غاديش نقدر نشريها اصدقائي، وهذا كيأثر لي على ديسيزيون ديال القدره الشراء ديالي. لي كونتران ديسبونيبيليتي ومعناتها يا أصدقائي إلا كان المنتوج غير متوفر في السوق راه هو غادي يأثر لي على القرار الشراء ديالي. آخر مرحلة كتجينا في ليزيتاب دو بروسيسوس داشا هي المرحلة ديال دي évaluation. Je fais la comparaison entre la satisfaction réellement obtenue et la satisfaction réelle. Si la satisfaction réelle est inférieure à celle désirée, alors je n'ai pas fait la bonne décision. Si c'est le contraire, je vais être fidèle de cette marque.
وهنايا أصدقائي كيقولوا لنا إلا شريت شي منتوج وحقق لي الرغبة ديالي وكان موالمني الور راني درت واحد الاختيار زوين، ولا كان العكس راني ما درتش واحد الاختيار مزيان. لا ديمارش ماركتينغ. عقلوا معايا يا أصدقائي هاد الديفينيسيون هادي. La démarche marketing, c'est l'ensemble des étapes par lesquelles passe l'entreprise. أي هي مجموعة ديال المراحل اللي كدوز منهم الشركة، وهما ساهلين. كاين 3 ديال المراحل، كاين ماركتينغ إيتود، ماركتينغ إيتود، وماركتينغ استراتيجي، وماركتينغ اوبيراسيونيل. وإن شاء الله فيديوهات جايين ان شاء الله غادي نشوفوا كل وحده بوحديتها وبلي ديتاي المملين ديالو. Marketing étude, cette étape consiste tout simplement à collecter et utiliser des informations pour répondre à un point spécifique en marketing. Marketing étude هي ماركتينغ دراسة. هاد المرحلة كتمكننا باش نجمعو ونستعملو المعلومات باش نجاوبو على واحد النقطة في الماركتينغ، في واحد التساؤل. ثانيا ماركتينغ استراتيجي consiste à procéder à une analyse des marchés pour aboutir à un diagnostic. À partir de ce dernier vient la fixation des objectifs, cibles, volume, positionnement. ماركتينغ استراتيجي أصدقائي كتعطينا واحد النظرة شمولية على كيفاش غادي ندرسو السوق ديالنا. كتجي من بين هاد الأهداف هذه هي السيبل والفوليم والبوزيسيونمون. ثالث حاجة وهي ماركتينغ اوبيراسيونيل regroupe l'ensemble des actions marketing pour assurer un produit. Elle regroupe politique produit, politique prix, politique communication, politique distribution. أصدقائي هاد الماركتينغ اوبيراسيونيل كتجمع لنا لي زاكسيون ديال الماركتينغ، من بيناتهم البوليتيك برودوي هي سياسة المنتوج، بوليتيك بري سياسة الثمن، بوليتيك كومونيكاسيون هي سياسة التواصل، بوليتيك ديستريبيسيون هي سياسة التوزيع. ماركتينغ إيتود. ألور نبداو بسم الله. Les étapes d'une étude de marché اللي هي مراحل دراسة السوق. أصدقائي les étapes d'une étude de marché فيها 4 ديال المراحل اللي هما le cadre d'étude، collecter des informations، traitement des informations، rédiger un rapport. le cadre d'étude يا أصدقائي وهي ملي كنجي نديرو الإيتود دو مارشي ديالنا كنأطرو الدراسة ديالنا. من بعد collecter des informations وهي كنجمعو المعلومات. من بعد collecter des informations كنتريطيو لي زانفورماسيون اللي جمعنا، بمعنى كنعالجو المعلومات اللي جمعنا مع أصدقائي. آخر مرحلة يا أصدقائي كتجي وهي rédiger un rapport وهي تحرير واحد المحضر ديال دراسة السوق ديالنا. les types d'études marketing. Marketing étude consiste à collecter et utiliser des informations pour répondre à un point spécifique en marketing. فهاد الديفينيسيون يا أصدقائي كيقولوا لنا بأن الماركتينغ إيتود كتصلح باش كنجمعوا ونستعملوا هاد المعلومات هادو باش نجاوبوا على واحد الدراسة ديال السوق ديالنا. Étude documentaire consiste à collecter et utiliser des informations existantes. Ce sont des informations secondaires. هنايا أصدقائي كيقولوا لنا في هاد الديفينيسيون هادي أن إيتود دوكيومونتير كتصلح باش نجمعو ونستعملو معلومات متواجدين كيكونوا عندنا حنايا في الشركة أصدقائي كنستعملوهم وهما معلومات ثانويين. Étude qualitative, c'est une étude non mesurable mais descriptive. On peut la faire pour répondre aux besoins du consommateur. On peut la faire comme entretien, observation, réunion en groupe. هنايا يا أصدقائي كيقولوا لنا في هاد الديفينيسيون هي واحد الدراسة étude qualitative اللي هي واحد الدراسة non mesurable غير قياسية ولكن وصفية، يمكننا نديروها باش نعرفوا الحاجيات ديال المستهلك
وباش يمكننا نطبقوا هاد الايتود كاليتاتيف يمكننا نديرو اونتروتيان اللي هي مقابله ولا اوبسيرفاسيون اللي هي ملاحظات. كنبقى نحطو بسبيل المثال على البوتيكه ديالنا كاميرا وكنشوفوا الناس اللي كيدخلوا كيخرجوا ويشوفوا البرودوي ديالنا، ولا ريونيون اون جروب اولا اجتماعات بحال ما هكا. étude quantitative c'est une étude mesurable et chiffrée sous forme de statistiques. On peut la faire par recensement, panel, sondage. هنا أصدقائي كيقولوا لنا بأن الإيتود كونتيتاتيف هي واحد الدراسة كتكون بالأرقام، يمكننا نديروها إما بالغونسونسمون إحصاء sondage ولا بالبانيل. البانيل يا أصدقائي c'est une enquête basée sur un échantillon stable، وهي يمكن نديرو إيتود ديالنا يا أصدقائي كنختارو واحد العينة مرجعية، داك العينة ديما كتكون عندنا مرجعية كنمشيو كنديرو عليها الإيتود ديالنا. والسونداج يا أصدقائي هو واحد العينة من الساكنة الأم. مثلا يا أصدقائي باغي دير واحد الدراسة في السوق غادي تختار هي واحد الفئة، هي واحد العينة هي اللي غادي دير عليها الإيتود ديالك. لي سورس دانفورماسيون. لي سورس دانفورماسيون يا أصدقائي كاين 4 لي سورس دانفورماسيون. كاينة سورس بريمير، سورس سكوندير، سورس انترن، سورس اكسترن. يا أصدقائي غادي نشرحوهم وحدة بوحدة. سورس بريمير ce sont des informations collectées pour étudier un point spécifique. source primaire يا أصدقائي هي مجموعة ديال المعلومات كنجمعوهم باش كندرسو بهم واحد النقطة معينة في الدراسة ديالنا. هاد السورس بريمير يا أصدقائي تقدر تكون étude qualitative ولا étude quantitative. source secondaire ce sont des informations déjà collectées pour étudier un point spécifique. بمعنى يا أصدقائي هاد سورس سكوندير هما مجموعة ديال المعلومات كانوا ديجا قبل تجمعوا باش يديروا عليهم واحد الدراسة. يقدروا يكونوا بحالاش étude documentaire. Source interne ce sont des informations qui viennent de l'intérieur de l'entreprise. بمعنى يا أصدقائي هاد لي سورس انتر هما مجموعة ديال المعلومات اللي كيكونوا داخل الشركة. سورس externe ce sont des informations qui viennent hors de l'entreprise. وذلك بمعنى يا أصدقائي هي هاد لي سورس externe هي مجموعة ديال لي زانفورماسيون اللي كيجيونا برا من لونتربريز، مثلا من عند لي كونكورونس ديالنا، مثلا من عند لي كليون، وهكا أصدقائي كيكونوا لي سورس externes. Marketing stratégie, c'est une démarche d'étude et de réflexion dont le but serait de s'approcher au plus près de l'adéquation offre-demande. بمعنى يا أصدقائي ماركتينغ استراتيجي هي عبارة عن مجموعة ديال الاستراتيجيات كتستعملهم الشركة باش تسوق واحد المنتوج ديالها وتحفز الطلب عليه، والهدف منها هو ضمان نجاح العلامة التجارية لأطول فترة ممكنة يا أصدقائي. L'analyse de l'environnement de l'entreprise. دراسة محيط الشركة. Diagnostic stratégie de l'entreprise est comme l'appellation SWOT. Strength, weakness, opportunity and threat. Force, faiblesse, opportunité, menace. Outil d'analyse. SWOT a 2 sortes. Analyse externe, opportunité, menace. Analyse interne, force et faiblesse. وهنايا يا أصدقائي في هذا التعريف كيقولوا لنا أن الشركة دائما كتدير واحد التحليل للمحيط ديالها واللي كيتسمى دياغنوستيك سووت. ها هي دياغنوستيك سووت متكونة من 4 ديال الحروف. ستريغن كتعني القوة، ويكنس كتعني الضعف، اوبورتونيتي كتعني فرصة، تريت كتعني تهديد. وهاد دياغنوستيك سووت يا أصدقائي عنده 2 ديال لي زاناليز، عنده اناليز اكسترن واناليز انترن. وباش نفهمو مزيان نحاولوا نعطيو مثال بسيط. مثلا الشركه ديال رونو قبل ما تحط في المغرب دارت هاد دياغنوستيك سووت، شافت مكامن القوه والضعف وايضا مكامن الفرصه والتهديد ديالها في المغرب. مكامن القوه والضعف ديال هاد الشركه وهو انها شركه
قوية، عندها الفلوس وعندها معرفة بمجال السيارات، والضعف ديالها هي نسبة المبيعات متوسطة. أما من ناحية الفرصة ديالها في المغرب، أنها لقات يد العاملة رخيصة، والتهديد ديالها وهو أن ديك اليد العاملة ما عندهاش تكوين في مجال السيارات. وهنا يا اصدقائي هاد الشركه باش تطور وتخلي الاناليز صوت ديالها متميز، وما يبقاش عندها ديك التهديد ديال اليد العامله اللي ما عندهاش في معرفه في مجال السيارات، انها تخسر عليهم شويه ديال الفلوس ودير لهم تكوين باش هكا تستغل الفرصه. وايضا بالنسبه للضعف ديالها يا اصدقائي في النسبه ديال المبيعات، تحاول دير دي بروموسيون، تحاول دير تخفيضات بالنسبه للمنتوجات ديالها يا اصدقائي، ويكون عندها اناليز صوت مزيان ومتميز. La segmentation. La segmentation, c'est découper le marché en sous-groupes homogènes composés d'un individu aux mêmes caractéristiques. وباش نشرحوا اصدقائي هاد السيغمونطاسيون، هي كنقسموا المارشي لعده اجزاء متجانسه. مثلا عندنا واحد المارشي متعلق بالملابس، وحنا غادي نديروا السيغمونطاسيون، يعني كنقولوا هاد الملابس ديال الرجال وهاد الملابس ديال العيالات، او هاد الملابس متخصصين بالناس الكبار او بالدراري الصغار. هذه هي المعنى يا اصدقائي ديال السيغمونطاسيون. لي بروسيسوس دو سيغمونطاسيون، وهي مراحل تقسيم، وهي ثلاثه يا اصدقائي: فاز دونكيت، فاز داناليز، فاز ايدونتيفيكاسيون. نمشيو لفاز دونكيت، هي سلسله من المقابلات اللي كديرهم الشركه مع المستهلكين من اجل فهم المواقف ديالهم والسلوكيات ديالهم وتجمع كل المعلومات عليهم. فاز داناليز هي مرحله تحليل البيانات اللي جمعتهم من قبل الشركه على المستهلكين ديالها. فاز ايدونتيفيكاسيون، لو بروفيل دو شاك سيغمون اي ايدونتيفي، يعني كل سيغمون من المارشي كنحددو بالدقه الهويه ديالو والمميزات ديالو يا اصدقائي. لي كريتير دو سيغمونطاسيون، معايير التقسيم: كريتير سوسيو ديموغرافي، كتكون اما في لو سكس، اج، ريفوني، تاي، ريليجيوز. كريتير جيوغرافي، كتكون يا اصدقائي في ليو دابيتاسيون، كليما. Segmentation comportementale هي تقسيم سلوكي. Segmentation par avantage recherché. Le ciblage. Le ciblage, c'est le fait de sélectionner un ou plusieurs segments. السيبلاج يا أصدقائي هو الاستهداف، ومعنيتها هنايا فهاد الديفينيسيون هي محاولة اختيار وحدة ولا بزاف ديال القطع من المارشي يا أصدقائي. الاستراتيجي دو سيبلاج، استراتيجيات الاستهداف. كاين ثلاثه يا اصدقائي: كاين استراتيجي انديفيرونسيي، وكاين استراتيجي ديفيرونسيي، وكاين استراتيجي كونسونطري. نحاولوا نشرحوهم وحده بوحده. Stratégie indifférenciée. Lancer un produit qui permet d'attirer le plus grand nombre de consommateurs. هي يا اصدقائي الشركه كتحاول تلونسي لنا واحد المنتوج اللي يمكن له ياتيري يستقطب واحد الشريحه كبيره من المستهلكين. هنايا كما كتشوفوا هي الشركه، ها هي لونسات واحد البرودوي اكس وكتستهدف السيغمون الاول والسيغمون الثاني. تقدر يكونوا بزاف ديال لي سيغمون يا اصدقائي، تقدر يكونوا حتى 16 ديال لي سيغمون. Stratégie différenciée consiste de proposer des produits différents répond aux besoins de chaque segment. هنا يا اصدقائي الشركه كتحاول تلونسي لنا كل سيغمون البرودوي اللي كيناسبها. مثلا هاهي الشركه لونسات واحد البرودوي ا للسيغمون واحد، برودوي بي للسيغمون جوج، برودوي سي للسيغمون ثلاثة. Stratégie concentrée. L'entreprise se concentre sur un seul produit. مثلا يا اصدقائي هنا هي الشركه كتحاول تركز على منتج واحد يستهدف قطعه واحده من المارشي. مثلا ها هي كتشوفوا يا اصدقائي الشركه صوبت لنا واحد البرودوي ايكغيك، استهدفت غير السيغمون الثاني، ما استهدفتش السيغمون الاول ولا سيغمون واحد اخر، هي السيغمون الثاني.
Le positionnement, c'est la place de produit occupée dans l'esprit du consommateur par rapport aux concurrents. وهو المكانة اللي كيحصل لها البرودوي في المارشي مقارنة مع لي برودوي الاخرين والمكانة ديالو عند الكليان ديالك. بمعنى اش كيعني؟ ندوزو دابا لي استراتيجي دو بوزيسيونمون. كاينه استراتيجي imitation. La marque occupe la même place que le produit concurrent. بمعنى كاين شركات اللي كيعاودوا نفس المنتوجات بنفس الثمن اللي كاين في السوق. Stratégie différenciation. La marque personnaliser le produit grâce à une caractéristique spécifique. هنا الشركة كتحاول تكون مختلفة على باقي الشركات اللي كاينين وتخلق واحد الطابع سبيسيال اللي كيخليها تكون مختلفة على المنافسين ديالها. Alors, politique de produit. Le produit, c'est un bien ou un service capable de satisfaire les besoins du consommateur. Et parmi ces caractéristiques, qualité perçue, le contenu symbolique, le service rendu par le produit. فهاد التعريف كيقول لنا بان المنتوج هو لو برودوي يقدر يكون ان بيان ولا ان سيرفيس اللي يقدر يلبي لنا الرغبات ديال واحد المستهلك. ومن بين الخصائص ديال البرودوي يا اصدقاء هي الكاليتي بيرسو هي الجوده المنتظره، الكونتوني سامبوليك هو المحتوى ديال داك البرودوي، لو سيرفيس روندو بار لو برودوي الخدمه اللي كيقدمها داك المنتوج. ان برودوي peut être identifié par plusieurs éléments: la marque, le conditionnement, l'emballage, l'étiquette. والمنتوج يقدر يتميز بزاف ديال العناصر من بينها لا مارك والكونديسيونمون والامبالاج والاتيكيت اللي غادي نشرحوهم هنايا. La marque est un signe matériel permet de distinguer le produit. Elle peut prendre plusieurs formes comme le nom, dessin, la signe. لا مارك يا اصدقاء هي واحد العلامه اللي كتمكننا نميزو ما بين المنتوج اللي تقدر تاخد بزاف ديال الانواع مثل الاسم او رسم او علامه. وهاد لا مارك يا اصدقاء كتختلف من منتوج لاخر. Conditionnement, c'est le premier enveloppe qui retourne le produit destiné pour protéger le produit. هنايا الكونديسيونمون هو داك الغلاف الاول اللي كيحمي لنا المنتوج. L'emballage, c'est l'enveloppe qui appuie le conditionnement. L'emballage يا اصدقاء هو الغلاف الثاني اللي كيكون من بعد الكونديسيونمون. L'étiquette, c'est la carte identité de produit. Elle contient des mentions obligatoires comme le nom et composition de produit, la date limite d'utilisation. L'étiquette هي la carte identité de produit هي بطاقة التعريف ديال المنتوج اللي تحتوي على السمية ديال المنتوج والمقادير ديال داك المنتوج مناش كيتكون وتاريخ الصلاحية ديالو. ندوزو دابا le cycle de vie de produit. Le cycle de vie de produit, c'est l'ensemble des étapes par lesquelles passe le produit. Il existe 4 étapes. Phase de lancement, phase de croissance, phase de maturité, phase de déclin. Alors, cycle de vie de produit هي مجموعة ديال المراحل اللي كيدوز منهم المنتوج واللي كنعبروا عليها بهذا الشكل هذا كيكون هو لو سيكل دو في دو برودوي. والسيكل دو في دو برودوي كيتكون من 4 ديال المراحل منها فاز دو لونسمون. فاز دو لونسمون هي هذه كيكون المنتوج ديالنا هو هنايا في هذه المرحله هذه. باش كتميز فاز دو لونسمون؟ فاز دو لونسمون كتميز بانها كيكون لو برودوي اي نوفو سور لو مارشي، المنتوج ديالنا كيكون جديد على السوق. لو كو دو برودكسيون ديستريبيسيون كومونيكاسيون سون élevés. التكلفه ديال الانتاج وديال التوزيع وديال التواصل كتكون مرتفعه. نيفو دو فونت اي فيبل، النسبه ديال المبيعات كيكونوا عندنا قلالين كيف كتشوفوا هنايا. هيا نيفو دو فونت نسبه المبيعات كيكونوا قلالين. فاز دو كرواسونس، فاز دو كرواسونس كتكون هنايا في هذه المرحله هذه، ها هي فاز دو كرواسونس.
باش كتميز لينا اكسيليراسيون دي فونت، النسبه ديال المبيعات كتبدا ترتفع علينا، ولي بينيفيس امبورطون كنحققوا واحد الربح مزيان. فاز دو ماتوريتي هي المرحله ديال النضج، كتكون في هذه المرحله هنايا هي فاز دو ماتوريتي. لي فونت دو برودوي اتان لو ماكسيموم دو بينيتراسيون، هنايا في هذه الحاله هذه فاز دو ماتوريتي كنحققوا واحد النسبه ديال المبيعات مهمه، ولو تو دو كرواسونس اي فيبل، وعاوتاني النسبه ديال لي فونت ديالنا كتبقى ثابته هنايا. كندوزو عاوتاني فاز دو ديكلان، لي فونت دو برودوي ديمينيو، فاز دو ديكلان المرحله ديال كما كنقولوا لها حنايا ديال النزول، البرودوي ديالنا كيكون النسبه المبيعات ديالو كيقلالو. La politique de prix. Le prix désigne la valeur à payer par un consommateur pour acquérir un produit, peut être un bien ou un service. هاد définition كيقول لنا الثمن او لو بري كيعين واحد القيمه اللي كيعطيها المستهلك باش يكتسب واحد المنتوج اللي يقدر يكون ان بيان ou un service. Fixation de prix. La fixation de prix est un élément déterminant la stratégie de l'entreprise, car le prix a des conséquences directes sur les résultats commerciaux et financiers. فهاد التعريف كيقول لنا بان لا فيكساسيون دو بري، التثبيت ديال الثمن هو واحد العنصر اللي كيحدد الاستراتيجيه ديال الشركه، لان الثمن عنده واحد العواقب مباشره على النتائج التجاريه والماليه. وكاينين ثلاثه ديال الطرق باش نديروا لا فيكساسيون دو بري، اما عن طريق فيكساسيون ا بارتير لو كو، او فيكساسيون ا بارتير لا كونكورونس، ou la fixation à partir de la demande. نحاول نشرحهم وحده بوحده. Alors, fixation de prix à partir le coût consiste à fixer le prix de vente en ajoutant une marge bénéficiaire au coût de revient. في هاد الحالة يا أصدقاء ملي كنجي نديرو لا فيكساسيون دو بري، هنايا في هاد الحالة يا أصدقاء ملي كنجيو نديرو لا فيكساسيون دو بري à partir de coût هي لو بري دو فونت كتعطينا هي لو بري داشا زائد لا مارج بروت. داك لا مارج بروت هي فيكساسيون دو بري ا بارتير لو كو. ندوزو دابا لا فيكساسيون دو بري ا بارتير لا كونكورونس. Il est possible de fixer le prix en référant au prix de produits concurrents. هنايا في هاد الحالة يا أصدقاء من كنجيو نديرو لا فيكساسيون دو بري البرودوي ديالنا كنشوفو لي كونكورون ديالنا المنافسين، إلا كانوا مثلا لي كونكورون كيصاوبوا واحد المنتوج كيتقام عليهم ب6 دراهم في لو مارشي، حتى حنايا كنديروا لو بري ديالنا 6 دراهم لو برودوي ديالنا. ندوزو دابا la fixation à partir de la demande. Cette théorie, c'est une théorie économique classique de la loi de l'offre et de la demande. On observe que sur un marché, lorsque le prix augmente, la quantité demandée diminue et inversement. هنا يا أصدقاء في هذه الحالة كيولي المنتوج خاضع لعملية ديال العرض والطلب. مثلا المنتوج إلا كان مطلوب بزاف كيكون الثمن ديالو غالي، ولكن عاوتاني المنتوج ما عليهش الطلب كيكون عاوتاني الثمن رخيص. هكا كيكون خاضع لعملية العرض والطلب. بحال الذهب قليل في السوق الثمن ديالو كيكون مرتفع، عاوتاني الرملة اللي كتكون موجودة بزاف الثمن ديالو كيكون رخيص. وباش نديرو لا فيكساسيون ا بارتير دو لا دوموند يا اصدقاء، كاينه واحد لا ميثود هي سميتها البري بسيكولوجيك، ديجا راني شرحتها في واحد الفيديو، انا غادي نخلي لكم العنوان ديالو في قناه الوصف باش تفرجوا له وتفهموا. ندوزو دابا لي استراتيجي دو بري. Il existe 3 stratégies. Stratégie d'écrémage, pratiquer un prix plus élevé par rapport à ses concurrents. Cette stratégie s'applique sur les nouveaux produits de luxe ou de bonne qualité. هنايا يا أصدقاء في هاد الحالة الشركة دائما كتحاول دير واحد الثمن يكون عالي بلو شير على المنتوجات ديالها. غالبا هاد المنتوجات كيكونوا منتوجات دو لوكس ولا منتوجات كيكونوا
زوينين بزاف هوت غام ولا دو بون كاليتي. Les stratégies d'alignement, c'est fixer le même prix pratiqué par les concurrents et suivre le prix de marché. هنا يا أصدقاء في هذه الحالة الشركة دائما كتحاول دير واحد البري مماثل للمنافسين ديالها وتحاول تتبع الثمن ديال السوق مارشي. Stratégie de pénétration, pratiquer un prix plus bas que la concurrence. هنايا في هذه الحالة لونتربريز الشركة كدير واحد الثمن يكون طايح على المنافسين ديالها. Politique de distribution. La distribution, c'est un moyen permettant de rendre accessible au consommateur final de produits fabriqués par l'entreprise. Alors, la distribution شنو كتعني؟ هي التوزيع. وباش نزيدو نشرحوها اكثر، لا ديستريبيسيون هي واحد الطريقه اللي كتمكننا من تسهيل وصول واحد المنتوج اكس من الشركه المصنعه للمستهلك. ندوزو دابا لو réseau. Le réseau, l'ensemble des personnes qui concurrent ou participant à la vente d'un produit entre les producteurs et consommateurs. لو ريزو هي مجموعة ديال الناس اللي كيتنافسوا اولا كيشاركوا في انهم يبيعوا واحد المنتوج بين المستهلك والمنتج، مثلا بحال لي ديتايون اولا لي غروسيست، ولا بحال دوك الناس اللي كيوصلوا السلعة، وهادو كاملين كيتسموا ناس اللي كيساهموا في المبيعات ديال المنتوج. Le canal, l'ensemble des intermédiaires ayant la même spécialisation. هنايا أصدقاء في الديفينيسيون كيقولوا لنا بأن لو كانال هي مجموعة ديال الوسطاء عندهم نفس الاختصاص في واحد النوعية ديال المنتوج. ندوزو دابا l'autre définition اللي هي le circuit. Le circuit, c'est l'ensemble des canaux de distribution choisis par le producteur pour faire parvenir ces produits aux clients finaux. هنا يا أصدقاء كيقولوا لنا أو لا كيشرحوا لنا بأن لو سيركوي يعني البروديكتور اللي هو المنتج الشركة الأصلية هو اللي كيختار واحد مجموعة ديال الأشخاص اللي غادي يساهموا أو لا غادي يوصلوا ليه البرودوي ديالو للمستهلك أو لا للزبون. ندوزو دابا لي كانون دو ديستريبيسيون. Le canal direct, il existe par l'intermédiaire entre le fabricant et le consommateur. هنا في هذه الحالة لو برودوي كيمشي من عند الشركة المصنعة مباشرة للمستهلك، مثلا لاغريكولتور الفلاح اللي كيبيع المنتوجات ديالو في السوق. الوغ داك المنتوج اللي كيكون عبارة عن خضر او فواكه كيبيعهم اوتوماتيكمون للمستهلك، ما كيكونش واحد الوسيط ما بين الفلاح والكونسوماتور. ندوزو دابا لو كانال كور. لو كانال où existe un seul intermédiaire. في هاد الحالة يا أصدقاء كيكون وسيط واحد بين المستهلك والمنتج، مثلا مول الحانوت هو الوسيط بين الشركة المصنعة والمستهلك. وباش نزيدو نوضحو المثال ديالنا كيف ما قلنا، مثلا الشركة ديال سونترال ديال الحليب ما كتجيش اوتوماتيكمون نتا اللي هو كونسوماتور كتبيع لك الحليب اوتوماتيكمون، الوغ كتحتاج واحد الانترميديير اللي هو مول الحانوت. داك مول الحانوت هو اللي كيبيع لك نتايا الحليب، الوغ كيتسمى لانترميديير، واحد الكانال اللي كور كيكون فيه انترميديير واحد، وسيط واحد ما بين الكونسوماتور والشركة المصنعة. وندوزو دابا لو كانال لونغ. سو كانال كي كومبرون بليزيور انترميديير. في هاد الحالة كيكون بزاف ديال الوسطاء ما بين الشركة المصنعة للمنتوج والمستهلك، مثلا الشركة كتصنع واحد المنتوج اكس وكتبيعو للغروسيست، وايضا داك الغروسيست كياخد داك البرودوي وعاوتاني كيبيعو للبائع بالتقسيط الديتايون، والديتايون عاد كيبيعو للمستهلك. كيكون واحد الكانال لونغ كيتعددوا فيه بزاف ديال لي زانترميديير ديال الوسطاء.
ودابا ندوزو les stratégies de distribution. Distribution intensive. Distribuer le produit dans un maximum de points de vente. هنايا أصدقاء في هذه الحالة الشركة كتحاول تلونسي البرودوي ديالها بجميع المحلات التجارية أو les points de vente. ندوزو دابا distribution sélective consiste à distribuer le produit dans les points de vente limités et sélectionnés. هنايا عاوتاني في هاد الديفينيسيون كيقول لنا بأن الشركة كتحاول توزع المنتوجات ديالها في محلات تجارية كيكونوا ليميتي محصورين. اي اخر حاجة كتجي هي distribution exclusive consiste à distribuer le produit à un seul point de vente choisi par le producteur. هنايا في هاد الحالة المنتج كيحاول يوزع المنتوج ديالو في محل واحد. مثلا شركة ديال التليفون كتحاول تلونسي البرودوي ديالها وتوزعو في محل واحد يكون داكشي اكسكلوزيف عندها حصري.